فوتوغراف. ناخذ لك شي تصاور. ناخذ لك شي تصاور. مرحبا مرحبا، وصيفطهم لك. مرحبا. الله. هذا الفيديو هو جزء من واحد السلسلة ديال الفيديوهات كنوثق فيها كيفاش غادي نستعمر هذه الخريطة بالجرافيتي. بقى معايا وشوف كيفاش غادي تولي هذه الخريطة قبل من 2024. مازال مكملين في التحدي ديال 1 كيلومتر، ما بقى والو نساليو. والفيديو ديال اليوم غادي يكون في واحد الحيط visible، ما فيهش risque بزاف، حيتاش déjà BZ عشيري فايت رسم فيه شحال من مرة، وتنشكروه بزاف حيتاش débloqua لينا هذا الحيط. وانا خدام اقترح عليا واحد الفوتوغراف يجي يصورني وانا تنصبغ مع هذا. شدك انا بجنب. Nice. وهذه كانت هي النتيجة، تنشكروه بزاف. وهذا هو ال compte انستغرام ديالو. الله يحفظك، شكرا بزاف. في الفيديو ديال اليوم بالاضافة لل pièce اللي خدمنا درت 3 دروابات اخرين، وهادشي كله غادي يوصلنا ل 944 mètre carré. بقى 66 متر ونساليو المغامرة. الله والاصدقاء.